وجاهدوا في أنفسنا وليجعلنا خلفة لمن أراد أن يذكر وأراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما الذي بيت الرزق يوم لنا بجنة من عذاب غنرا إنه سعد الله الذي لا يؤمن إلا من تاب ومن عمل صالحا ومن ذاب وهو الذي مرج البحر على المراد ولا الحجاج والذي وبدأ وهو الذي خلق الأرض وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون والذين يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اولئك يجزون الغربة بما صبروا يدخلون فيها نعيما وسلاما خالدين فيها حسنة نزلا ومقاما والذين لا يؤمنون والذين لا يجدون خيرا ولا يؤمنون بالله والحق لا يؤمنون بذلك به مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يدخلون الله رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا والذين لا والذين يذكرون آيات ربهم يقولون ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين اولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويدخلون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنة نزلا قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما بسم الله الرحمن الرحيم قاسم تلك آيات الكتاب إن الله ورسوله لا يكونوا مؤمنين وما يأتيهم من رحمة إلا كانوا عنها معرضين أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم وإذ نادى ويضيق صدري ولا ينطلق لساني ولا هارون ولهم عليكم وغوية بارك الله بآياتنا من الفضل الأولى إنا نصر رب العالمين أن نرسل معنا بني إسرائيل قال لم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين وعلت وأنت من الكافرين قال فعلت أيضا وأنا من الضالين ففررت منكم لما عاصرتكم فضاضني ريحكم وجعلني من المرسلين وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل قال رب العالمين ولا تستمعوا قال قال رب المشركين وما بينهما إلا القاسم وإذا هي ثعبان مبين ونزلت وإذا هي بيضاء للناظرين قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم يريد أن يخرجكم من أرضكم قالوا ارجعوا وذكر الحاجة بإسحار عليم بإسحار
من غير ذلك